كان عندي ولدي يا وليدي ما ندورش في الزبالة. واش راك يا ميمتي؟ لاباس؟ ما نديش كسرة ندي لوليداتي يفطروا، ربي يفرحك ويقعد. ما بشوفك رايحة من جيت عين زرايقه. لا، راح انا من زراقه، نسكن مع لاطورو، هذيك البركة تاع التيرني هذه. عندك اولادك؟ عندي الاولاد وعندي عجوز معوقه مسكينه كبيرة ما تشوفش، وعندي وحده ربطتها دركها بالسلسلة، كانت تروح معايا حاشاك ولا تاكل في صباحها وتقطع قشها وتروح تجري تنحي القش وتطيح، وليت ربطتها وليدي ولا غير ربطتهم يعرفوني. زدت جبت لها سله هذا اليوم تفرح دير فيها القش تموت عليها. ولا ساكنة في براكه؟ عندي شنابر عطانا واحد التراب بورتيرينا تعرفوا؟ ها. عطاني انا وست نساء، واحدة من راس الواد واحدة انايا، عطاني التراب درت فيه براكه تاع تيرني، chambre نبات فيها انا وليداتي، والاخرى دايرة فيها النيلو هذا نلمو بالشهر هكذا ونبيعوه. عندك وليدات كبار ولا صغار؟ عندي الصغار، ما عنديش. ما عندكش كبار؟ عندي. ما عندكش راجل ولا؟ هاكا عندي احنا سواقة، انا من واد سوف. الله يبارك. هاكا جا عندي الراجل يا وليدي، راني هنايا كتشوف كرعيه ملحيين، اقسم بالله يا وليدي. ها نوريه لك باش تعرف خالتك. تنقل الصر. مسمار. تني مسامر الحمى حشاك باللي نبات نعمر في الماء ونسخن هذه كيما هذه اللي كنا نعمرها ما ونديرها على كرعيه. وهذه تديها حتى العوين زرايقه تمشي بها؟ لا، دعني نسرق يا وليدي. ما تعيش يا ميمتي. يدمروا معايا الناس يا وليدي. بزاف عليك والله غير بزاف عليك. ها واش ندير يا وليدي، الله غالب. هاي الشعبية حشاك ها. افتح بيبانك يا وليدي ان شاء الله ويعليكم الكل ويصونكم. إيه انت درت فيا خير هذا وليدي هذا. هاكي ميمتي واش نديك والله. ربي يخليك. والله ما نرضى لك والله. الله يعطيك يا وليدي. والله ما نرضى لك يعطيك. العفسة هذه كل. فرحتني فرحتني. الله الله في عوض يفرحك. ضمه والله غير لا لا كي والله غير في عوض ضمه والله. والله غير فرحتني. والله غير في عوض نسري ضمه. المطرة لا يجوز مطرحها، نسري لها قنيديرة تعيط فيها وندير لها بطاقة. والله غير قطعتي لي قلبي والله. عندي الله غالب، كان عندي ولدي يا وليدي ما ندورش في الزبالة. معليش يا ميمتي معليش. ربي يفرحك ويعمر جيبك ويبعدك على ولاد الحرام والظلام يا وليدي. انا سي ندير لك قدرت عليا سي ليم لك شوية دراهم ونجيبهم لك ميمتي. اروح لي لعوين الزرايق اقول لك ولاد الشريفة بارك. نجي لك ونسقسي عليك ان شاء الله. ربي يخليك ويحفظك يا وليدي، الله يعمر جيبك. روحي reposer. الله يبعد عليك البلاد، ما نروح ندي لهم باش هي فترة. ها كي تديك شنو تشري لهم؟ الله يعطيك يا وليدي ربي. اصلا جبت دجاجه مفخمخه، على بالي بك سوا حتى شي ما دواء ولا عفسه هكذا الماكلة. 20 نشكر اديكم مطرح. هاكي تعشي افطري منيح. الله يفرحك إن شاء الله. امين امين.